السلام عليكم. هذا خضوع بحر الطيز. خضوع الوجر النيكرو والبتسات والدبيتاني. هذا المطيج هنا هو بحر جوكر قابض الروح. حمود نيكرو صعد له بصمة. هذا بحر انبعص هنا. هذا ضلعي جوكر، هذا جوكر الحياة. هذا بحر. هذا هو بحر. بقوا هنا يشدون استمروا. هذا وين هنا بقوا يشدون هم هواي طولوا. هذا بحر. بالمطد للمطد ما افتح بصمه. هذا هو شوفوا. يا بلد دق راسك بالحيط ما افتح. عاود يقول تزور. هذا بحر. ماشي كلام. من اشرب نرجيله وقف هاي. هذا الطيز بحر. هنا بقوا يذبون صور مرات. هذا حمودي نيكرو. هذا ابن الطيز. هذا وينه بقوا يشدونهم ما يستمروا. هنا سيطفر هو هذا ابن عاشقة الزب. وين هذا بيت خضوعه من زمان خضع. هذا بحر جوكر طيز. هذا هو الحكيم قال انت جوكر قاعد تروح بحر خاف تنكر. هاي هنا هسه يطفر هذا بحر. ما بقوا يشدون من 12. هسه صارت 7 الصبح. يلا خلصوا. هذا جوكر قاعد الروح بحر. هذا علي كوستج الطيز. سويت له صور هاني. هذا ابن الدبل غير يجيب صور ما ادري منين يجيبها. يعني هسه هنا هو يطفر. هذا ابن عاشقة الزبون والعرين. شو هذي زربة كيفكم والله ما تقدرون حمود نيكرو يجربكم. هذا حمود نيكرو. هذا ابن ميسان ويا هذا جوكر قاطر. هو هذا جوكر قاطر قاعد يحكي من حساب ويشد بحساب. هذا جن اخو حمود نيكرو. وين حمود نيكرو هسه يطفر. هذا ابن عاشقة الزبون. هذا علي كوستا شو قاعد يشد. يشد بحر. وهذا شوف هسه هذا قام يشد بحر راح. هذا يشد بدال هسه يرجع بحر يشد. هذا هسه هنا راح يتم خضوع بحر. وين كبير كمان. هذا هو بحر كبير كمان. هذا دق قابلنا على حمود نيكرو. هاي يا اختي. هذا بحر. هذا ناخذه. هذا شوفوا. هاي صعد بصمة حمود نيكرو. هذا صعد ابن الطيز. هاي بصمة عبره. بصمتين 3 4 5 6. هذا رجع صعد. رجع حمود يكمل وياه. صعد. بقى حمود لاطش على عافية. هاي اخته. اخت بحر. هذا جني اخو حمود نيكرو. نعم بقوا لاطشين هما. هذا ابن محمود المبصوم ويا بحر. انا سويت لهم صور. وين هو. هاي السنة عم يخضع ابن منزوة اللباس. مرتين خضع ما يعترف بخضوعه. هو يشد بغير حسابات حتى يخاف يخضع من حسابه الرئيسي. هذا هنا يعبر خمس بصمات. حمودي لاطش عليه ما يخضع. وين هسه هنا يطلع. هسه هنا هو يخضع بحر. وين هسه هنا يعبر 5 بصمات. يعبر حمود نيكرو. آخر هنا بصمات هم هني فوق برا. هاي هنا بصمة برا. هاي بصمتين. هنا يمكن هاي 3.
هاي الرابعة، الخامسة، السادسة. هاي هو صعد ابن الطيز هذا، قال هذول كان في خضع. بقى حمود 13 هاي مع برا بصمتين هنا. هاي الثالثة، هاي الرابعة، هاي الخامسة. هاي ما بقى 13 حاليا. هاي هم عبارة واحد، عبارة كم بصمة واحدة، اثنين، ثلاثة. ورجع صعد هذا الطيز. وهاي تم خضوع بحر جوكر قابض الروح. وهو بس هو بقى يعني يشدون، هو خضع 3 مرات وبقى يشد بين الزوت اللي باص. هاي السهنانة. هاي تم خضوع بحر جوكر قابض الروح. هذا هو حمود نيكرو. وينه؟ هذا حمود نيكرو وهذا حسابه ماشد، وهذا حسابه ما تعرف عجكم. هاي تم خضوع جوكر قابض الروح.